لا لا يا ليت. تمسك الباب. انا اجيب عبد الله بس، انا اجيب عبد الله بس. في بيض. صباح الخير. انت سجل عمرك وانت تشاخر، سجل عمرك وانت تشاخر واسمع. يا الله يا اخوك جننت. احنا ما خلصنا من ذا الموضوع. ترى شغلنا ده. شلون اشغالكم؟ ما يقرقم مخليني واحد حتى يرتاح في غرفته. شو غرفته هبال؟ قم غرفتك هناك عند ولد عمك، قلت لك قم خذ هناك، بعدين سووا له عمليه يا اخي في خشمه ذا ولا يروحون منه يا اخي. يشخر كثير. واو انا ودي تسوي فخره تحط الجوال عندنا وتطلع، تعرف مثل ذولك اللي يحطون الجوالات حياتك حتسمع اصوات. حتسمع اصوات ما تسمع. شفت كثر اللي يشاخرون، شفت كثر اللي يشاخرون بالعالم، اتحدى ينافسهم هذا الرجل. المركز الاول على طول. مو بالمركز الاول، ها نوبل على طول. خذاها. هذا عنوان موجز. يعني يشخر كثير. هو يقول انا شاخر. يقول إيه. انا يا اخوي يوسف، تحمل كلها يعني يومين وتحمل معليش. يومين تحملت تحملها. تعال ها شام ريحة انا بيض يا ابوي. السالفة في خيانة في كون يا ابوي. شام ايه؟ بيض. شام جويع وبيض. راح المطبخ. مرة راح المطبخ. يا اخي الاشكال. انا ما قصدك يلا. ها كنا غلط. انا احس انه في غلط. احس انه شوي يا اخوي. يلا ايش فيك والله؟ سكر باب. لا يا ليت. تمسك الباب. انا اجيب عبد الله بس، انا اجيب عبد الله بس. في بيض. خلنا نروح ناخذ بيض احسن. طيب في شيء اسمه غسيل وجه، ان الناس لما تصحى تغسل وجهها اول. سمعت في هذه ولا ما مرت علي ذي. شغال ولد عمي كذا نساعدها. يلا نروح نغسل. اي راح غسل حبيبي. راح. وبعدين انت لابس اسود 24 ساعة ليه؟ ده حق القهوة ترى مو على طول. انت ما شفتك الا بالاسود. انا ما تظل الا بالاسود. بس وبدل جينا نطلع. لا والله بدل. لاني انا عارف ترى سوالف الاسود. اسألني. ها اول شنو؟ اسود عشان ما في شيء يبين. اول ما البس الاسود. وتراك انت شاطر في ذا الموضوع، وكل واحد لان ترى هذا رايح فيها يعني. تراني مو بمتين حيل. إيه. والله جسمي مثالي اعتبر. لا والله جسمي مثالي. راح حبيبي. راح حبيبي مثالي. راح. ايوه